السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم واحوالكم طيبة ان شاء الله. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا، مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة تشوف الحياة. الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي، نقول لك ما تنسايش تشتركي في القناة وتضغطي على زر الجرس باش يوصلك كل جديد. وعارفه راسي غبرت عليكم هاد الايامات هادو، المهم المسامحة. ولكن البنات عرفتي راه ما كنساليش والله هاد الايامات هادو كلهم، عاطيه الصراحة راحة راسي، والوقيته يعني اللي كنخصصها للوليدات والدار والشغالات ديال الدار كنديرهم. ولكن عرفتي ما عنديش الكانه بعض الخطرات، ما كتجينيش الكانه انني نصور، كنقول غندير شغلاتي بلا تصوير بلا والو. الناس ديال اليوتيوب غادي يكونوا فاهميني. المهم بالنسبة لهذا النهار هذا جبتكم معايا بحال اللي كتشوفوا، جبتكم معايا لهذا الصالون هذا اللي صراحة رائع جدا وتلقاو فيه راحتكم. جيت باش نتهلا في راسي بحال اللي كتشوفوا البنات. جيت لهنايا باش غادي ندير manucure pédicure ودرت soin de visage. soin de visage ما شاركتوش معكم لانني قلت لكم ما بغيتش نشد التليفون، بغيت نترولاكس هاد الايامات هادو. راكم عارفين مع الوليدات مع الشغالات مع هذا ما كنساليوش راسنا. ولهذا جيت باش غادي نفكركم في ريوسكم. الا كنتو حتى نتوما بحالي هملتوا راسكم واحد الفترة، نوض حبيبتي. واخا ماشي بالضرورة انك تمشي للصالون، تقدر انك تقادي هادشي غير في الدار. الا عكستي نوضي نحمسكم، راكم عارفين الشغالات ديال الدار ما كيساليوش، وفيما كتبان لنا شي قنت نجمعوها. الدراري حتى هما خاصهم الاحتياجات ديالهم، هادشي كله عارفينه، ولكن حتى حنا راسنا هو الاول، راه ما غادي يهزك الا راسك. يعني انت الا كتجيب واحد الطاقة ايجابية وكتهلاي في راسك وكتحسي براسك انك قادرة تعطي، يعني عطيتي لراسك، راه كتقدري انك تعطي حتى لدارك ولوليداتك. sinon الا بقيتي غير كتعطي كتشوفي الجهد ديالك كيتسالى وانتي هامله راسك. بحال اللي كتشوفوا البنات، هاد الصالون هذا انا عجباتني la décoration ديالو وكتعجبني نمشي شي بلاصة نكون مرتاحة فيها. المهم بالنسبة لهنايا البنات، من بعد ما ساليت من الصالون قلت لكم درت ال manucure pédicure، كاينين دايرين promotion ديال manucure pédicure 80 درهم و soin de visage اللي عادي 150 درهم. à part ça راه كاين كيديروا الحمام، عندهم حمام، عندهم soin hydrafacial، هذا يعني كاع les soins راه كيديروهم. كاين عندهم حتى soin ديال les cheveux. المهم السيدة اللي كاينه تما صراحة عندها les formations كثارين، ويعني التعامل زوين. احسن حاجة اللي كتعجبني انا في الصالون الا مشيت ليه نحس بالراحة وتكون بلاصة اللي نقية. بالنسبة لهنايا البنات بحال اللي كتشوفوا، جيت لهنايا نيشان للدار، جيت باش غادي ندير الغدا. بالنسبة للغدا البنات غادي نقاد فيه هنايا الفخيضات ديال الدجاج. بالنسبة لهاد الوصفة هذه تقدروا انكم تقدوها بالغدا ولا بالعشاء. انا غالبا كنديرها بالغدا، ولكن هاد النهار هذا تشهيتها هكا ماشي بالغدا، بغيت نقول لكم بالعشاء. غالبا كنديرها بالعشاء، ولكن هذا النهار هذا درتها الغدا. بالنسبة للفخيضات بحال اللي كتشوفوا غسلناهم بالحامض والملحه والسكينجبير. جيت لهنايا باش فلحتهم بحال اللي شفتوا، ضروري انكم تفلحوهم باش كتدخل لهم ديك العطريه و30، وكندير لهم من الفوق والتحت بالمروحه. ولكن ما نكذبش عليكم البنات، عرفتي شكون اللي كان كيصرعهم ليا؟ هو الفران ديال الكاس. صراحة رائع، عرفتي كانوا كيجيو فنين، كانوا كيجيو محمرين وما كياخذوش بزاف ديال الوقت، كانوا تقريبا نص ساعة كيكونوا واجدين ليا، وكيكونوا طايبين يعني من الداخل. بالنسبة بحال اللي كتعرفوا الفران ديال الضو كيشد واحد شوية ديال الوقت، وما نكذبش عليكم مبقاوش كيجوني بحال اللي كانوا شحال هادي. المهم الا عندكم الفران ديال الغاز كيجيو فيهم رائعا. راه حطيناها حدا. يعني في الفرارن ديالهم، ما عرفتش واش السيليكون اللي مزيان. المهم انا بالنسبة لهذه خديتها عند مولين 5 دراهم، راه ما صدقاتش البنات، يعني كتكال كتتحرق، يعني ماشي السيليكون بحال السيليكون العادي اللي يعني تشدوا به الحاجة وما ما يتحرقش لكم. هذه لا البنات. المهم الا شفتوها عند مولين 5 دراهم ما تاخذوهاش، نصيحة لوجه الله. دائما كنحتاج شي حاجة باش نبقى نشد يعني الطاوات ديال الفران وهذا الا خرجتهم من الفران، ولكن هاد اللعيبة لا علاقه. المهم بالنسبة لهنايا خرجت بالعشيه، مشيت عند واحد السيد اللي حدايا هنايا حدا الدار، كنتقدى من عنده يعني شي حويجات، كنتقدى من عنده داكشي ديال 5 دراهم، عنده شحال من حاجه، يعني داكشي ديال 5 دراهم، عنده لهاد الالات الكهربائيه، كلشي البانيني. المهم كلشي، حتى شي نهار ان شاء الله ندير لكم جولة عنده. كنت درت لكم جولة عنده شحال هادي، راه شي عام هادي وقيله تقريبا. بالنسبة لهنايا جيت باش خديت هاد الماكينة ديال les gaufres. صراحة كنت مشهياها شحال هادي وانا كنقول بغيتها، مشيت قلبت في جوميا لقيتهم دايرين بشي 300 درهم، يعني هادوك الصغارين بشي 300 درهم. صافي جيت لهنايا سولته على الماكينه، قلت له واش عندك هاد الماكينة هادي ديال les gaufres؟ قال لي اه. صافي. وجبد ليا هادي. بالنسبة لهادي البنات راه كيكونوا فيها 4 ديال les gaufres، يعني كتهز لكم 4 ديال les gaufres. بالنسبة للثمن ديالها البنات خديتها 210 دراهم. قال لي راه دايرين كثر، قال لي راه حتى هذوك اللي كانوا يعني ديال داك العام اللي فيهم جوج ما كاينينش هاد الايامات هادو في السوق. المهم خديتها هادي، la marque ديالها تاج. صراحة كتاخذ الوقت البنات في الطياب ديالها. شي نهار ان شاء الله نشارك معكم الوصفة ديال les gaufres ويعني كيفاش كيجيو. بحال اللي كتشوفوا هنايا كنوريكم 4 ديال، يعني كتهز 4 ديال les gaufres. كاينين هادوك اللي قلت لكم، بحال اللي قلت لكم كيهزوا غير جوج. بالنسبة لهادي مزيانه، يعني ما كتاخذش لكم بزاف ديال الوقت، تقدروا ديروا 4 ديال 4 ب4. صافي. بالنسبة لهنايا البنات بحال اللي كنوريكم هنايا la marque تاج. المهم باش تشوفوا la marque تانتوما باش تعرفوا كاينين بزاف صراحة ديال الماركات. هنايا راه فيها 1400 واط. المهم البنات باش ما يجيكمش الفيديو طويل ما شاركتش معكم الوصفة ديال les gaufres، ان شاء الله حتى فيديو جديد ونشاركها معكم. ما تنساونيش ب les likes ديالكم و bisous، حتى فيديو جديد ان شاء الله.